ابدأي يومك من غير تليفون، 10 دقايق بس، فرق كبير. كوباية مية دافية أول ما تصحي من النوم. أكل بسيط، مش لازم دايت ولا حرمان، اسمعي لجسمك. قللي السكر والدقيق الأبيض. نامي كفاية حتى لو مش بدري، على الأقل نوم مريح. اكتبي مشاعرك في نوتة محدش يشوف. قربي من الناس اللي بتدعمك وتريحك، وفكري نفسك دايما مفيش حاجة اسمها متأخر. طول ما انت عايشة تقدري تبتدي تاني. ولما الدنيا تتلخبط اهدي، ما تزوديش اللخبطة، احتفلي بالحاجات الصغيرة. اهلا البنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا لاباس وانتم تشوفوا في la vidéo تاعنا اليوم. enfin راني جيت طليت عليكم كاع les messages: كريمة وين راكي؟ كريمة وين غبتي؟ وراه الفيديو تاع 2026. ها راني جيت، وجيت مشيت ديا فارغين كيما نقولوا. جيت فيديو بزاف شباب، بزاف متنوع كيما شفتوا، يعني من الصورة المصغرة راح يكون فيه كامل شتبغوا. l'essentiel قلت لكم البنات، c'est vrai طولت عليكم، بصح ماشي كيما نقولوا بيدي، كنت بزاف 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 لاهية. و d'ailleurs درت لهم هاد الايام في الانستغرام، قلت لهم سامحوا لي ماني نحط لكم لا les stories لا والو، ما رانيش نقعد. على هادي ما كنتش نجي، كنت نصور، ماشي ما نصورش، بصح غير خليهم في التليفون باش ندير لهم مونتاج، ما كاش الوقت. لهنايا كنت مع الصباح، نوت بكري، كانت وقيلا جوية 8:30، 9 قل هكا، نتقهوى في البالكون تاعي. كما راكم تشوفوا هذيك الاخضرار كاع يفتح النفس، وقهوة هكا حامية ومع هذيك النسمه البارده، ما شاء الله. كنت انا جبت les vitamines تاوعي، وهذا الكاطو اللي شريته dernière fois تاني كنت جبت منه غير وحده، وكنت حطيت شوية dessert، حطيت شوية فرماج. المهم كما شفتوا البنات، فوق هذاك ال petit suisse حطيت صح شوية banane، شوية تشينه، وشوية تفاح، وثاني حطيت هذوك كيقولوا لهم الحبايل ولا الحبالي ولا ما باليش كيفاش يسموهم. l'essentiel هذاك الكرموس اللي يجي مجفف، هذاك تاني فيه بزاف فوائد، وزبيب تاني الكحل بزاف مليح. تما حاولوا انكم تعتمدوهم في الاكل تاعكم خصوصا مع الصباح. ولهنا البنات جيت باش نتقهوى في البالكون. دروك انا عندي الداخل طفا، نحسب برا تاني راه كاين كيما هكا طفا، هي تجيني normal. هي لهنا يا ربي قعدت même pas 10 minutes ولا تقهويت. c'est vrai زعما قهوة حامية مع هذاك البرد مليحه، بصح حسيت البرد بزاف، قلت خلي نكمل قهوتي لداخل. قولوا لي البنات نتوما راكم دايرين فيها؟ انا باش نجي زعما نقول لكم عام سعيد، هذاك الخرطي وكاع خاطيني، يعني هذا الاحتفالات وكاع اصلا حرام، يعني حرام وماشي عادات وماشي تقاليد، ما كاش كاع كيفاش نسموها. ولكن بالرغم من هذا، الحاجة اللي لازم نعترفوا بها انه التقويم الميلادي راه هو الاساس في حياتنا، يعني به رانا نتمشوا كلش. تما اش بغيت نقول لكم، بيكم 2026 ما تكونش كيما 2025، يعني وماشي العام هو اللي راح يتحكم في مسارنا ولا برك شغل تكون بداية جديدة، وبداية جديدة تكون بينا حنا، نديرو نيات، نتوكلوا على ربي، نديرو اهداف، ونخلوها كما قلت لك كلش في يد ربي. مهم لهنا البنات، بعد ما تقهويت وكملت، طلعت هذيك الشميسه الشابة اللي تحفزك انك تنوضي ديري هكا شوية ménage وتحلي شوية تواقي. ولكن لهنا ما شاركتش معكم كلش، شاركت معكم هكا بعض المقتطفات. قلت انا قبل ما نسيق حاشاكم اللي قلي نصلح هكا، صلحت كاع الدار باش التسياق يجيني ساهل. لهنايا ما كنتش مديسيدي باش نشارك معكم هاد المقاطع هنا في اليوتيوب، درتهم برك للبنات في الانستغرام، بعد قلت خلي نحطهم لهم هما تاني. كنت بدلت الفراش وجيت عطرت، وكما دائما نقول لكم المقولة تاعي مزيد نبقى لو كان يبقى، ولكن للاسف والله ما يبقى، تبقى تجري من موراه وما يكملش. المهم لهنايا كنت déjà درت الماشينه قبل ما نبدا في ال ménage تاعي. الماشينه دائما قلت لكم يكون عندي قش هذا ال noir تاع الزوج يكون بزاف وكاع، نديرها في الماشينه راه في تحت تاع ناس داري. ايا غي كملت جبت هنايا نشرته، وانايا الصباح كي نوض نلقاه ناشف يابس. تما قلت لكم عندي الحمان ما يغبنيش كاع، انا هنايا الشتا ننشر غير لهنا، ما ننشرش كاع برا كما تعرفوا الحال مغيم، des fois تجي النو ولا نقعد عاساته، اللهم نديرها هنا وصاي. malgré هي normalement شغل القش داخله الشمس. شتو زعما كي الشمس تعقبه وكاع، ولكن الله غالب. قلت لكم بالنسبة للبنات اللي كانوا يلوموا فيا وين راكي ولا ما بنتيش وانا زعفانين منك، انا راني زعفانه منكم ماشي نتوما، parce que حطيت لكم بزاف les vidéos في شهر تاع ديسمبر، حسيت روحي عييت ورهقت كما يقولوا، وانا نحط لكم في les vidéos ونوع لكم. درت لكم تاني فيديو بيتوتي بامتياز اللي كانوا يضربوا على les vidéos بيتوتيين وما كان حتى تفاعل. اي نتوما روحوا في بلاصتي، تفشلوا ولا ما تفشلوش؟ باينة بلي تفشلوا. تما اعذروني كي تشوفوني هكا des fois نحط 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 ومن بعد نحبس، parce que نحس بلي ما كانش هذاك الدعم اللي راني نحوس عليه. هذا مكان. وتاني كما راكم تشوفوا الخياطه تاني تديلي بزاف الوقت. لهنا بعد ما كملت هذاك ال ménage درت فطور صحي، يعني كما نقول هذاك ال fast food ساهل، parce que الناس داري كانوا ça y est فطروا وكملوا. تما درت انا حاجة خفيفه، ومن بعد لهنا جيت نخيط. قلت لكم البنات des fois يفوتوا عليا ايامات والله ما نرفد راسي من ال machine، نقعد غير نخيط والوقت غير يفوت، ولكن الحمد لله. L'essentiel البنات اللي معايا هنايا وراهم دايرين les commandes تقريبا كاع كيما راكم كملت لكم صوالحكم، وراح يوصلوكم هذا الاسبوع ان شاء الله، بالك الحد بالك الاثنين. المهم نتوما اللي عندها كاش استفسار ولا ارسلوا لي اليوم باش ن confirmer معاكم كلش، parce que صوالحكم راهم واجدين. برك اللي مازال ما تفاهمناش على الاسعار وكاع تواصلوا معايا باش confirmer لكم ونرسل لكم صوالحكم باذن الله في الوقت. كيما هكا نكون كملت، لاني عندي واحد الشغالات تاني اللي باغية نديرهم هذا الشهر تاع janvier février، مانيش باغية نتلها مع الخياطة. كيما قلت لكم الخياطة تدي بزاف الوقت، ممكن نتوما تشوفوا غير هكا مقتطفات تحسوها سهله، ولكن هي العكس تماما. L'essentiel هنايا نوري لكم شوية شويه، هذا بزاف شباب. تكون الفيديو الجاي باذن الله غادي نوريكم كلش مفرش وواجد وكاع les commandes اللي خدمتهم باش تشوفوا الذوق تاع les clientes. كاين لي الذوق تاع les clientes، كاين اللي فيها ذوق تاعي. لهنا كنت درت بيتزا صحية بفرينه الشوفان، تاني جات بزاف بنينه، حشايه. وفي الليل جيت خيطت هذا ال coussin جاية هكا باش ن décorer بيها وكلش. وهذا النهار كنا اخر نهار تاع ال vacances، normalement كنا بالسبت. الزوج قالنا ال vacances كاع ما خرجتكمش، يلا وجدوا رواحكم نخرجكم. Même تاني بنت حماتي تسنيم كانت باغية تخرج تاني، بغينا نبدلو جو، فقلنا يلا. كان يوم شتوي بامتياز كما راكم تشوفوا الغيام. المهم يبغوا الاجواء الشتوية يخرجوا فيها يجوا ساموني. خرجنا لهنايا قعدنا نخمو نروحو، finalement رحنا لهذا المول تاع AZ. البنات اللي قدام معايا في la chaîne يعقلوا نهار ديتكم ليه، شغل وقيلا كان ثالث ولا رابع فيديو في la chaîne كنت ديتكم ليه، كان خاوي، شغل هو اكبر مول في افريقيا. بصح انا والزوج ما عجبناش هذاك النهار، ماشي ما عجبناش يعني من ناحية الخدمة تاعه ولا، ولكن كان فارغ، ما كان فيه والو والو والو، وما عجبناش. فهاد الخطرة حاجة كاع واحدة اخرى، قعدنا نقولوا بزيا جينا ليه. كيما راكم تشوفوا هاد ال coussins بزاف شابين، وقيلا دايرهم 80 ولا 90. تاني هاد les plantes artificielles تاني بزاف بزاف عجبوني. تكون لكم انا بعد شريز كيما هادو. الخطرة الاولى كي جينا ليه ما كانش كاين كاع حتى الطابق التحتاني اللي يديروا فيه كلش، parce que حسيتها كيما تاع الستينات تقريبا. صوالح بزاف ملاح، دايرين فيه alimentation، دايرين فيه الخضره، دايرين فيه الفاكهه، دايرين فيه la décoration، و les prix زعما raisonnables، يعني ماشي كاع يكونوا زايدين 10000 ولا 20000. المهم تاني هنايا هاد les chopes تاني يهبلوا ويسخفوا. انا عجبني هذا تاع ال prince وال princesse، عجبوني بزاف. قعدت نقول للزوج ندوهم، قعد غير يضحك عليا، يا صاي ما زدتش هضرت، كي شتا غير يضحك. حطيتهم وجيت قلت c'est vrai يشرب فيه ال chope تاع ميكي. بصح هما شابين هكا تاع couple وكاع، زعما surtout هكا كي نصور انا وياه وكاع، mais كي شتا غير يضحك وكاع مبغاش انا نزيد نهضر. L'essentiel شوفوا هنا تاني اجواء تاع يناير راها دايرة حاله. انا ما ندير لا يناير لا والو باش نكونوا في الصوره، غير بغيت ننقل لكم الاجواء. شغل هاد المول كي تكون هكا راس السنة يدير لك ال design هذا تاع راس السنه، ولا كي تكون هكا تاني قريب يناير يدير تاني اجواء تاع يناير. صافي بغيت نوري لكم الاجواء اللي راهم يدوروا. وحاجه اللي فرحتني تاني شغل دايرين هذيك الجهة غير تاع الاكل الصحي، شغل شتو كاين فرينه تاع ال maïs، كاين الكاطو، شغل كلشي healthy. ايا قلت ولا غير نشري شيت وقيلا واشيت فرينه. وهذاك ال gâteau healthy تاني بزاف عجبني فيه، كي قعدت نقرا بدون سكر. وبدون غلوتين، وتاني بدون زيوت مهدرجه. تما حسيتها مليح، normalement يدير 28 ولا حاجة كيما هكا. المهم تاني كنت شريته، قلت لكم كاين البلاستيك، كاين ماعين، كاين ميلامين، كاين تاني لهنايا الجهة تاع ادوات مدرسيه، كاين الفراش، كاين تاني لهنايا وريت لكم هذا الجهة اللي راهم باغيين كلشي في ال pink كيما انا عندي صواحي كاع في ال pink، ال frottoir، ال balai، المصلحه، البيدو، كلشي في ال pink. هنا تاني كاين، لخاطرش هذاك السؤال دائما يتكرر تاع كريمة من شريتي صوالحك اللي ديري بهم ال ménage. انا كنت شريتهم من هاد les malls، هما اللي تلقوا فيهم شغل هادو صوالح كاع ال pink، اشرو ضربه واحدة وصاي. تاني عجبوني هادو les veilleuses، تاني بزاف شابين، عليها صورتهم لكم. l'essentiel غادي نهضروا على اهداف تاع 2026. بزاف بنات راهم يقولوا لي كريمة يلا اكتبي معنا الاهداف، حفزينا، خلينا نتحفزوا، ماناش باغيين 2026 تفوت علينا كيما العام اللي فات وكلش. شوفوا، انا تقريبا مازال ما كتبتش كاع الاهداف، مازال ما درت والو. قلت لكم كنت لاهية غير مع الخدمة وكاع. تما ان شاء الله راني commandé ال planner به بصوالحه، غير يوصلني نفتحوه مع بعض، نخطوا مع بعض، نكتبوا اهدافنا مع بعض. normalement هذا الاسبوع يوصلني، واه بالك مع 10 ولا هكا يوصلني ال planner تاعي. يا زعما راني متحفزه وكاع، ان شاء الله هذا الحماس يقعد كاع العام ماشي غير مع بداية العام. قلت لكم من بين الاهداف زعما اللي راها هكا في راسي وراني باغي نبدا بها هذا الشهر، مانيش باغي نزيد ناجلها، اللي هي تعلم اللغة الانجليزيه. حسيتها جد ضروريه، ما رانيش راح زعما نتعلم فيها ك école ولا، parce que ما عنديش الوقت، وهذيك تاع ال déplacement هي اللي راني نغبن فيها. déjà راني مدابزه غير مع ال déplacement باش نروح نشري الكتان وكلش، مانيش باغي نزيد نحصل مع ال déplacement تاع نروح نقرا. صافي غادي نقرا ان شاء الله من الدار. شفت وحده في الانستغرام راني شايفتها تقري anglais مليح، غادي ندير عندها الدوره. normalement دايرة للشهر 200 mille، هذيك هي كيما برا كيما في الدار، ما déplacer ما والو. البنات اللي راهم معولين قولوا لي باش ندخلوا كاع مع بعض، وحده تحفز وحده، ونديروا groupe ونتعلموا كاع مع بعض. ان شاء الله تكون شريت ثاني cahier spécial لل anglais وكاع ونبداو. المهم الفيديو الجاي نخلي لكم ال compte تاعها، نخلي لكم كلش هكا باش نتماشوا مع الموضوع. هذا ما كان، هادو هما يعني كاين بزاف اهداف، المهم هذا من بيناتهم. قلتها لكم باش اذا راكم معولين نبدو هذا الشهر كاع مع بعض كيف كيف. هذا ما كان. المهم هي قلت لكم الواحد ماشي زعما كي غادي تخطي ولا كي غادي تشري planner، parce que بزاف راهم يقولوا لي غادي نشرو planner كيما تاعك، حاسين هو اللي يساعدك انك تحققي اهدافك وكاع. c'est vrai، هي ال planner يساعدك انه نهارك ما يفوتش غير هكا، الشهور والايام ما يفوتوش غير هكا، بصح لازم تفهموا حاجه، ماشي هذا كيما نقولوا عصا سحريه اللي غادي تحقق لك كلش. هي c'est vrai غادي تكتبي وغادي ممكن شوية تتقيدي، ممكن تولي كل يوم تشوفي هذاك الهدف قدامك، يخلي عندك هذاك الحافز باش تنوضي وتخدمي عليه وتسعي عليه، ولكن هذا ما يعنيش انه تكتبيه وتقعدي مجمعه. هذا ما كان. مهم الواحد كما يقولوا يحاول يحقق، يحاول يدير صوالح في حياته، ما يقعدش غير كما نقولوا يحل فمه، كل عام يفوت كما خوه، كل عام يفوت كما خوه. وان شاء الله 2026 نحققوا فيه المزيد من النجاحات. انا الحمد لله 2025 كان عام بزاف شباب وانجزت فيه العديد من الاهداف والحمد لله يا ربي، وان شاء الله 2026 يكون مع خير وخير. ونصيحتي لكم البنات، ما تقارعوش الظروف تتهيأ باش نتوما تبداو، parce que الظروف قال عمرها ما راح تتهيأ لكم. ابداو وصاي كيما جات تجي، المهم تحداو وخدموا. اذا انت تشوفي بلي راحتك كيما ديري والو فبقاي في منطقة الراحة. اذا انت تشوفي راحتك انك تنجزي وتتطوري، فنقول لك هذا هو الوقت باش تبداي وتخرجي من منطقة الراحة اللي راكي فيها. لهنا البنات وريت لكم شوية هاد المول، راهم دايرين فيه الالعاب، تما كي تجوا لهنا كاين كلش. لهنا تسنيم دارت حاله، كانت غير تلعب، وانا والزوج لعبنا هذاك ال jeu parce que ما كانش زعما les jeux بزاف تاع كبار لعبناه. بالنسبة للاسعار كما شفتوا قبيلة وريت لكم هذيك la carte تشروها، normalement اللعبة تخلصوا كاين تاع 30 mille، كاين تاع 25، كاين تاع 40، ça dépend. لهنا كنت قاعدة مجمعه، عييت شوية من هذيك الدوره، قلت نوريكم شا شريت. هذه شريت هذه تاع الغبرة يمسحوا بها الغبره، دارت 70 كما شفتوا، بزاف شابه، كنت نشوفها هكا في les vidéos تاع الكوريين وكاع تعجبني، alors من لقيتها اديتها. تاني بالنسبة les restaurants كاين العجب، نتوما واش بغيتو تاكلوا؟ كما راكم تشوفوا هذه ال restaurant تاع الهنوده، كاين تاع شناوه، كاين تقليدي، كاين نتوما واش بغيتو. شوفوا الله يبارك، زعما بزاف كبير، وشوفوا اجواء اللي فيه بزاف شابين. حاولت نصور لكم كل شوية شوية باش هكا اللي راها باغية تجي ولا تعرف شراه كاين. وحنا ما تعشيناش فيه. حاجة اللي تعجبني كي نروح centre commercial هكا ويكون فيه بالون، اجواء كيما هكا تاع كاس افريقيا، شوف الناس كيفاش يشجعوا، واحد الاجواء بزاف بزاف شابين. انا نبغي بزاف البالون ونتبعهم، وكاع على بالي هاد الجانب ما تعرفوش مني، بصح حاله شغل كاع مجمعين في داك ال restaurant ويشجعوا. داك النهار كانت تلعب تونس، كاع كانوا يشجعوا في تونس، finalement خرجت. وريت لكم زعما هكا الناس كي كانوا يشجعوا مجمعين تما، وديك التلفزيون الكبير، علامة اجواء. لهنايا هاد المكتبة بزاف ثاني شابه، لا جيتو غير روحوا لها. شوفوا لهنا هاد الكايات العجب، كاين كاع الكايات، كاع شا تبغوا، كاين تاع 100 mille، كاين تاع 120 mille، كاين تاع 80، تما نتوما شا بغيتو. mais قعدت نشوف بزاف فيهم غير لابوبو هذاك الميكي ولا ما على باليش، انا كاع ما يعجبنيش، ما على باليش كاع ما يعجبني، ما شباب ما والو. المهم هادو بغيت نعطيكم هكا فكرة، اللي عندها هكا ولادها ولا بناتها ولا زعما تشري لهم هاد الكايات باش يكتبوا فيهم الاهداف، باش يتحفزوا زعما الغدوه يكتبوا شا باغيين يقراو ولا شا باغيين يديروا، ولا تخلوهم شغل يحسوا روحهم بلي هما راهم مسؤولين، و même هاد الطبيعة تكبر فيهم. وتامنوا البنات، انا والله ملي كنت صغيرة كنت نخطط صح، ماشي كنت صغيرة صغيره، كنت نقرا في ال CEM، كنت دائما عندي هكا cahier نكتب الغدوه زعما شا غادي نقرا ولا شا غادي نحفظ ولا شا غادي نحل ولا هكا، باش الوقت ما يروحش غير هاك، شغل الوقت عنده قيمه، فهمتوا؟ وهذه الطريقة بزاف تساعدك انه ما يتراكموش عليك الصوالح حتى الدقيقة التاليه. ولهنا البنات كيما راكم تشوفوا عندهم تاني هادو les supports، انا ما شريتش parce que راني مكوموندي déjà واحد. تاني بغيت نشري ستيلو، ما عندهمش ستيلو زعما شابين هكا، هيا ما شريت. تاني عندهم في الطابق اللي الفوق، شفتوني طلعت، دايرين الكتوبه تما، كان شوية كتوبه. وهذا مكان قلت لكم، نقلت لكم شوية هكا اجواء ونقلت لكم شوية شكاين، تسمى اللي تجي لهنايا ما غاديش كاع تملي. انا دائما كان زوجي يقول لي روحوا المول تاع AZ، نقول لا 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 ما يعجبنيش، mais finalement هاد الخطرة حسيتها كاع متبدل، حسيتها بزاف فيه صوالح شابين. هذا مكان قلت لكم البنات، هذاك النهار كان البرد. كملنا خرجنا، درت لكم شوية اجواء برا في الليل، كان واحد الجو يهبل. جينا لهنا تعشينا في اوتيل المغرب العربي عند مارتو شوا. لهنا لحقنا جوية 9 هكا، وكان قلت لكم واحد البرد، تسمى ما تعشيناش برا، تعشينا لداخل. دينا هكا سلاطه، سلاطه كانت بزاف شابه. شوفوا الزوج ياكل ويتفرج في البالون. تاني دينا هاد ال bol تاع la soupe de poisson، بصح ماشي شابه مزية، ما ديناش بزاف، احنا بروحنا قلنا لها عاد ندوقو، و finalement ما عجبتناش. فريد تاني شوية عيانه، تما غير الحوت اللي بنين، وكلينا كلينا يعني حتى كلينا وبقى يعني ما شاء الله الحوت بزاف شباب. وتوك نصور لكم من خرجت، parce que ما صورت لكمش من دخلت، كان الغاشي. voilà ها هي لا لهنايا الحوت frit، تما نتوما تختاروا واش تبغوا ويشوي لكم ولا يقلي لكم. هذه هي قلت لكم الغاشي كان anormal، تما ما كانش كيفاش زعما نصور لكم ولا. لهنا c'est bon كنا كملنا وطلعنا للدار. وهذه يوم اخر، قلت راني في شحال يحسراه بيني وبين السهرات، قلت والله غير ندير سهره انا والزوج، نبدلو شوية نكسرو شوية روسين بالشي اللي كاين. درت ماشي زعما لازم نشري ولا. هذاك النهار كان بزاف النو، ما تامنوش عقلكم، كان دايرة حاله. alors ندير قلت لكم سهره، dessert اللي كان كاين درت هكا زوقت به، ماشي كيما دوك ال instagrameuses ولا اللي كيشرو ويديروا باش يديروا سهره. ما نكذبش عليكم، انا اصلا الزوج ما يبغيش بزاف هذوك الامور، و déjà هما غير صحيين، وانا راني ريجيم، تما اللهم ندير حاجة اللي نبغوها وناكلوها. même زعما ال dessert الزوج يبغيه بزاف، درت شوية maïs وهذا مكان. ولا هنايا البنات زعما ماشي نقعدوا غير هكا نتفرجوا فيلم كيما مداري ولا كل واحد حاكم تليفونه ولا الا. شوفوا البنات، انا واحد الخطرة كنت قاعدة هكا ندور في الانستغرام، خرج لي واحد ال post تاع واحد المصرية دايرة اسئلة زوجيه بزاف شابين، كتبتهم في ال cahier وخليتهم، قلت والله غير جا وقتهم. اي جبتهم قلت للزوج يلاه تقسيني ونسقسيك، بزاف عجبه الحال parce que اسئلة ماشي دايرين، اسئلة جدد واسئلة شغل تخليه ولا تخليك يكون عندكم قرب ما بيناتكم. غادي نحط لكم لهنا ال cahier، ديروا pause وديروا zoom وديروا capture. حتى لهنا البنات تكون خلاص la vidéo تاعنا، نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم، تكونوا استفدتوا، تكونوا استمتعتوا، تكونوا بدلتوا، ونلتقي في فيديو اخر ان شاء الله. بلا ما تنساو خلوا لي like و commentaire، تهلاو لي في رواحكم، سلام.